السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الورد أو مساء العناب. لحظة واحدة، كلمة واحدة، سطر واحد في رسالة اتكتبت من أكتر من 100 سنة. تخيلوا معايا لو السطر ده ما اتكتبش من الأساس، أو لو الكلمات دي فضلت مجرد فكرة على أوراق حبيسة الأدراج. هل ممكن فعلا قرار واحد في مكتب صغير في لندن وسط دوشة الحرب العالمية الأولى يقرر مصير ويرسم مستقبل شعوب وأجيال؟ تخيلوا ان اطفال غزه النهارده بدل ما يقضوا نهارهم في البحث عن لقمه تسد جوعهم ويقضوا ليلهم في البحث عن ملجأ من القصف، بدل كل ده هيكونوا رايحين مدارسهم بامان ويحلموا زيهم زي اي طفل تاني في هذا العالم الغير عادل بمستقبل افضل. تعالوا معايا في رحله جديده من تاريخ ما حصلش علشان نشوف العالم ده كان هيبقى ازاي. تاريخ ما حصلش لان استكشاف احتمالات الماضي بيخلينا نفهم حاضرنا بشكل اعمق، وجايز نقدر نغير مستقبلنا. أصدقائي، في الحلقة اللي فاتت من تاريخ ما حصلش ناقشنا الثورة العربية الكبرى وسألنا سؤال: هل هي كانت ثورة حقيقية ولا مجرد حركة مدبرة ومدعومة من قوى خارجية؟ تخيلنا لو الثورة دي ما كانتش حصلت من الأساس. ولو فاتتكم الحلقة دي ممكن تلاقوا اللينك فوق أو تحت في وصف الفيديو. ودلوقتي خلونا نكمل رحلتنا لنقطة مفصلية تانية من تاريخنا. احنا دلوقتي في خريف سنة 1917 والحرب العالمية الأولى بدأت نهايتها تلوح في الأفق. بريطانيا العظمى اللاعب الأساسي في الحرب دي كانت بتدور على أي ميزة، أي ورقة رابحة تقدر بيها إنها تحسم الصراع لصالحها وفي نفس الوقت تأمن مصالحها الاستراتيجية المهمة، وعلى رأسها طبعا قناة السويس، شريان الإمبراطورية الحيوي. الجو المفهوم بالترقب والمؤامرات ده ظهرت الحركة الصهيونية بقيادة شخصيات ذكية زي حييم وايزمان كقوة سياسية ومالية ناشئة في أوروبا. الحركة قدمت عرض مغري للبريطانيين: اعترفوا وادعموا مشروعنا بإنشاء وطن قومي لليهود في فلسطين، وإحنا هنديلكم دعم سياسي ما يتهاونش بيه في وسط دول الحلفاء، وتأثير مالي ممكن يساعد في تمويل الحرب. وفعلا في 2 نوفمبر سنة 1917 ومن مكتب وزارة الخارجية البريطانية أرسل اللورد أرثر جيمس بيلفور رسالته الشهيرة واللي عرفت باسم وعد بلفور للورد ليونيل وولتر روتشيلد، واحد من أبرز زعماء الجالية اليهودية في بريطانيا. رسالة كم سطر بس، لكنها كانت كفيلة بتغيير مصير منطقة كاملة. الرسالة بتقول: حكومة صاحبة الجلالة بتبص بعين العطف لإنشاء وطن قومي للشعب اليهودي في فلسطين، وهتعمل كل جهدها عشان تسهل تحقيق الهدف ده. كلام دبلوماسي متنقي بعناية فائقة، لكنه كان شايل جواه قنبلة موقوتة. ليه؟ عشان ببساطة تجاهل وجود وحقوق أكتر من 90% من سكان فلسطين وقتها، وهم العرب الفلسطينيين مسلمين أو مسيحيين. علشان يدوها لمسة من العدالة الشكلية ضافوا جملة بانت مطمئنة بس كانت في الحقيقة غامضة ومطاطية جدا. الجملة بتقول: على أن يفهم جليا أنه لن يؤتى بعمل من شأنه أن ينتقص من حقوق المدنية والدينية التي تتمتع بها الطوائف غير اليهودية المقيمة الآن في فلسطين، ولا الحقوق أو الوضع السياسي الذي يتمتع به اليهود في أي بلد آخر. جملة الأيام أثبتت إنها كانت مجرد حبر على ورق. الموضوع ما وقفش عند كده. فبعد 5 سنين وتحديدا في سنة 1922 عصبة الأمم، المنظمة الدولية اللي كانت ناشئة وقتها، تبنت الوعد ده وحولته لوثيقة قانونية دولية ضمن صك الانتداب البريطاني على فلسطين. القرار المشؤوم ده فتح الباب على مصراعيه قدام موجات هجرة يهودية منظمة ومكثفة لفلسطين، غيرت بدورها التركيبة السكانية بشكل جذري. قرار أشعل فتيل صراع دموي وصل في الآخر لنكبة سنة 1948 وما بعدها من حروب ومآسي لسه فصولها الدموية مستمرة لحد النهاردة. لكن إيه اللي كان هيحصل لو الرسالة دي ما اتكتبتش؟ إيه اللي كان ممكن يحصل لو مجلس الوزراء البريطاني في لحظة وعي تاريخي أو حسابات سياسية مختلفة قرر يتراجع عن الوعد ده؟
مستعدين نعدي بوابة الزمن تاني علشان نشوف إزاي كان ممكن عالمنا يتشكل من غير وعد بلفور؟ يلا بينا؟ يلا بينا. في عالمنا البديل ده بنرجع لاجتماع مجلس الوزراء البريطاني في أواخر أكتوبر سنة 1917. اللورد بيلفور بيعرض مسودة الوعد، بس بيواجه معارضة قوية، يمكن من شخصيات زي إدوين مونتاجيو، الوزير اليهودي الوحيد في الحكومة وقتها اللي كان بيعارض الصهيونية بقوة، أو من مسؤولين تانيين خايفين من رد فعل عنيف من الشريف حسين بن علي شريف مكة، اللي كان لسه حليف استراتيجي لبريطانيا في ثورته ضد الدولة العثمانية، واللي اتوعد بدولة عربية كبيرة في السيناريو ده. مجلس الوزراء بيقرر يرفض الاقتراح، أو على الأقل يأجله لأجل غير مسمى. وكنتيجة لده، لما بيبدأ الانتداب البريطاني على فلسطين، بيبدأ كإدارة محايدة نسبيا، هدفها الظاهري هو تطوير مؤسسات الحكم الذاتي للسكان المحليين. بريطانيا بدل ما تلتزم بوعد الطرف على حساب طرف تاني، في عالمنا البديل بتعلن عن نيتها إنها تعمل مجلس تشريعي فلسطيني يمثل كل الطوائف السكانية بناء على نسبتهم العددية الحقيقية. في غياب الحجة الرسمية اللي وفرها وعد بلفور في عالمنا، وتحت إدارة بريطانيا أكثر حيادية، بتقل سرعة الهجرة اليهودية لفلسطين بشكل كبير جدا. بدل الأعداد الكبيرة اللي شفناها في عالمنا الحقيقي واللي وصلت لحوالي 100 ألف مهاجر يهودي خلال عقد العشرينات فقط، ممكن العدد في العالم البديل ما يتعداش 20 أو 25 ألف مهاجر بالكتير. وده ماشي مع القدرة الاستيعابية الطبيعية للمجتمع الفلسطيني وقتها. وبالتالي الفلسطينيين العرب بيحافظوا على أغلبيتهم السكانية الساحقة اللي ممكن توصل ل 90 أو 92%. والأهم من ده إن التوترات والاحتكاكات اللي أشعلتها الهجرة السريعة في عالمنا، زي اشتباكات يافا الكبيرة سنة 1920 وأحداث البراق سنة 1929 وطبعا الثورة الفلسطينية الكبرى سنة 1936، ممكن ما تحصلش بنفس الحدة، أو ممكن حتى ما تحصلش من الأساس، علشان التوازن السكاني والاجتماعي ما تعرضش لنفس الحجم من الخلل. وسط الواقع الجديد ده، الحركة الصهيونية بدأت تحس إحباط متزايد عشان مفيش دعم دولي لمشروعها في فلسطين. ممكن تحاول تضغط على عصبة الأمم علشان تلاقي وطن قومي بديل في أماكن تانية زي الأرجنتين وأوغندا في خططهم البديلة، ودي أفكار الطرح التاريخية. لكن في فلسطين نفسها، وتحت هدوء نسبي واستمرار للتعايش، ممكن يظهر تيار يهودي أكثر اعتدالا، يمثله مفكرين وشخصيات مؤمنة بإمكانية التعايش المشترك مع العرب، مش الهيمنة عليهم. التيار ده ممكن يلاقي صدى عند بعض القيادات الفلسطينية الأكثر براجماتية. وفي لندن يمكن تحت رعاية عصبة الأمم تتكون لجنة عشان تدرس مستقبل فلسطين. اللجنة دي بدل ما تفرض حلول من بره، ممكن تقترح بناء على الواقع اللي على الأرض مشروع دولة فيدرالية أو كونفدرالية، دولة فيها إقليم يهودي صغير بيتمتع بحكم ذاتي في المناطق اللي فيها كثافة سكانية يهودية، يمكن بعض الأجزاء على الساحل، وإقليم عربي أوسع بكتير مع حكومة مركزية مشتركة في القدس تضمن حقوق الكل. القيادة الفلسطينية يمكن بقيادات شخصيات زي الحاج أمين الحسيني أو شخصيات تانية معتدلة ممكن تظهر في السياق ده. ممكن تشوف الاقتراح ده حل وسط يحافظ على الهوية العربية لفلسطين ويدي حقوق للأقلية اليهودية، بشرط وقف كامل لأي هجرة جديدة واسعة النطاق، وحط ضمانات لحقوق الملكية والأراضي. ولما الحرب العالمية التانية بتخلص والعالم بيقرر يسلم المهمة للأمم المتحدة اللي لسه طالعة جديد علشان تشرف على مستقبل الأقاليم اللي تحت الانتداب، الوضع في فلسطين بيكون مختلف تماما. مفيش وعد بلفور علشان يكون الأساس اللي بيتبنى عليه أي قرار، ومفيش ضغط دولي مكثف علشان يقسم الأرض بناء على مطالب الحركة الصهيونية اللي ما اكتسبتش نفس الزخم. وبدلا عن قرار التقسيم رقم 181 لسنة 1947 اللي مزق فلسطين في عالمنا، ممكن الأمم المتحدة تقرر بناء على توصيات لجان تقصي الحقائق ومبدأ تقرير المصير تعمل استفتاء شعبي عام في فلسطين. الاستفتاء ده ممكن يعرض على السكان خيارات زي الاستقلال التام كدولة موحدة،
أو الفيدرالية المقترحة قبل كده في ظل أغلبية عربية ساحقة. ومع وجود تيار يهودي معتدل ممكن تكون نتيجة الاستفتاء هي قيام دولة اتحادية أو جمهورية فلسطينية مشتركة، يمكن يتسموا وقتها جمهورية فلسطين المتحدة أو دولة فلسطين الاتحادية، وتكون لها علم يجمع رموز الطبقتين الرئيسيتين، زي ما يكون أخضر وأبيض وفي وسطه نجمة داوود وهلال جنب بعض كرمز للتعايش والمشاركة. الدولة الفلسطينية الاتحادية المستقرة نسبيا دي، واللي اتجنبت حروب النكبة والتشريد، ممكن تبقى نواة لتعاون إقليمي أوسع. ممكن تمضي اتفاقيات تكامل اقتصادي وثقافي مع جيرانها مصر وسوريا والأردن، ويمكن لبنان والعراق بعد كده. التعاون ده ممكن يتطور وبشكل ليكون تكتل ما يعرف ببلاد الشام أو السوق الشامية المشتركة، قوة اقتصادية وسكانية رهيبة بعدد سكان ممكن يقرب من تلت سكان أوروبا وقتها. مدن زي بيروت ويافا وحيفا وعمان ودمشق والقاهرة، بدل ما تبقى عواصم لدول بتتنافس أو في حالة حرب، ممكن تبقى مراكز تجارية وثقافية متكاملة. يافا وحيفا بموانيهم الطبيعية ممكن تزدهر كأهم بوابات شرق المتوسط التجارية. بيروت ممكن تكون لها دور كبير كمركز مالي وثقافي إقليمي. في عالمنا البديل مفيش دولة للكيان المحتل بالشكل التوسعي اللي بنعرفه هنا. يمكن في كيان يهودي بيتمتع بحكم ذاتي ضمن الاتحاد الفلسطيني، أو جيب ساحلي صغير مستقل زي ما تخيل البعض. بس هو بالتأكيد مش القوى العسكرية والإقليمية اللي متواجدة في عالمنا دلوقتي. فلما هتحصل مناوشات سنة 1967 لن ينتج عنها أي توسع داخل سيناء أو الجولان. طبيعة الصراع هتكون مختلفة. يمكن ما يكونش فيه احتياج لحرب شاملة من الأساس ضد الكيان الصغير الهش ده. جمهورية فلسطين المتحدة كدولة فيها الطرفين، وبفضل علاقاتها الكويسة مع دول الجوار، ممكن تلعب دور أساسي كوسيط في أي مفاوضات أو نزاعات حدودية. ولو حصلت مواجهات محدودة فغالبا هتتحسن بسرعة عن طريق وساطات دولية أو إقليمية، ويمكن تخلص بهدنة في خلال أيام أو أسابيع قليلة. الأهم من ده مش هيكون في صدمة للنفط عالمية زي اللي شفناها، علشان الدول العربية اللي فيها بترول وعلى رأسها السعودية مش هتلاقي نفسها مضطرة تستخدم سلاح البترول ضد الغرب علشان بيدعم دولة معادية، خصوصا لو الفلسطينيين كانوا جزء من الحل السلمي والمستقر. وطبيعي في ظل الاستقرار والتعاون بتزدهر العلوم والتكنولوجيا. الشركات الناشئة اللي بتجمع بين العقول العربية واليهودية ممكن تنطلق من مدن زي حيفا ويافا ورام الله والقدس. تخيلوا ظهور وادي سيليكون شرق أوسطي بيركز على الابتكارات في مجالات الزراعة الصحراوية والطاقة المتجددة وتكنولوجيا المعلومات. يمكن يظهر أول محرك بحث متطور باللغتين العربية والعبرية، خلينا نسميه بابليون أو كنعان سيرش، ويسبق جوجل بسنين. كمان النزاعات الدينية والطائفية حوالين هوية القدس ومقدساتها هتكون أقل حدة بكتير، عشان المدينة نفسها ممكن تكون عاصمة مشتركة أو ليها وضع خاص متفق عليه بيضمن حرية العبادة والوصول للكل، وتدار شؤونها بشكل تشاركي بيحترم تاريخها وتنوعها. وصلنا لأيامنا دي سنة 2025، وفي العالم البديل ده قطاع غزة مش سجن مفتوح بيعاني من الحصار والدمار. يمكن تتسمى وقتها غزة الزاهرة، منطقة سياحية مزدهرة فيها جامعات مرموقة ومراكز بحثية. وبدلا من أخبار القصف والشهداء، وكالات الأنباء العالمية بتنشر أخبار عن شركة فلسطينية يهودية ناشئة في غزة اخترعت جهاز ثوري لتحلية مياه البحر بيشتغل بالطاقة الشمسية بكفاءة مش موجودة قبل كده، وده بيوفر حل لمشكلة ندرة المياه في المنطقة والعالم. الصواريخ، الاشتباكات، القتل اليومي صفر أو شبه صفر. بدل كده بنشوف تعاون وتنمية وازدهار. لكن عزيزي المشاهد، للأسف كل ده زي ما احنا عارفين مجرد تاريخ ما حصلش، خيال جميل بس بعيد قوي عن واقعنا المرير. في عالمنا الحقيقي واللي اترسم مستقبله بناء على الوعد المشؤوم ده، عدد الضحايا الفلسطينيين في الحرب الأخيرة فقط عدى عشرات الألاف، وصل لأكثر من 64 ألف شهيد ومفقود من أكتوبر 2023 لحد النهاردة، وأكثر من 120 ألف من الجرحى ومئات الألاف من المشردين. غزة المدينة اللي تخيلناها من دقائق زاهرة
للأسف عايشة واقع تحت حصار خانق وقصف وحشي حولها لركام وأنقاض. حتى أبسط مقومات الحياة زي الأكل والمية النظيفة والدواء بقت رفاهية بعيدة قوي. حملات تطعيم الأطفال زي شلل الأطفال وقفت أو اتعطلت بسبب نقص اللقاحات وانهيار النظام الصحي. الضحايا أغلبهم نساء وأطفال. آلاف الأطفال فقدوا أطرافهم. المدينة الجميلة أصبحت مرآة عاكسة لوجه هذا العالم القبيح. الأطفال بيموتوا من الجوع والمرض، والستات بتولد في ظروف أقل ما توصف به إنها غير إنسانية، والدماء والأشلاء في كل شبر. ده هو الواقع اللي صنعه وعد بلفور وتداعياته على مدار قرن. إيه الدروس اللي ممكن نستخلصها من الرحلة المؤلمة دي بين الواقع والخيال؟ الدرس الأول والأهم هو إن الكلمات لها قوة رهيبة. كلمة واحدة، وعد واحد، قرار واحد ممكن يغير مصير شعب وأمم، ممكن يشعل حروب أو يصنع سلام. الدرس الثاني هو إن الخيال مش مجرد رفاهية فكرية أو هروب من الواقع. الخيال لما نوجهه صح بيساعدنا نفهم ليه وصلنا للمأزق ده، وإزاي أزماتنا اتكونت، والأهم من ده إزاي ممكن ندور على مخرج وحلول. لو وعد بلفور ما اتكتبش، لو مسار تاني اتخلق، كان ممكن منطقتنا تتجنب قرن كامل من الدموع والألم. وهنا بنوصل لسؤال حلقتنا اللي بتمنى انه يخلق نقاش بناء وعميق بينا. هل تفتكروا فعلا ان اصل الصراع الفلسطيني مع الكيان المحتل كله جاي من وعد بلفور وتداعياته المباشرة، ولا غياب مشروع عربي وحدوي متماسك وقادر على مواجهة التحديات كان هو العامل الأكثر تأثيرا في وصولنا للي احنا فيه النهاردة؟ بمعنى تاني، هل المشكلة كانت في قوة مشروع الصهاينة ودعم القوى العظمى ليه، ولا في ضعف وتشتت الإرادة العربية؟ حابب أسمع آرائكم وتحليلاتكم في التعليقات تحت. وما تنسوش لو لقيتوا في الحلقة دي حاجة تستاهل التأمل والنقاش تشاركوها مع أصحابكم، وتشتركوا في القناة وتفعلوا جرس التنبيهات علشان ما تفوتكش حلقاتنا الجاية من تاريخ ما حصلش. وفي الختام بتمنى أن الحلقة دي تكون قدمت لكم رؤية مختلفة ودفعتكم للتفكير والتأمل. التاريخ مش مجرد سرد الأحداث فاتت، ده مراية بتعكس حاضرنا وممكن تكون بوصلة لمستقبلنا. ولو وصلت معانا لحد هنا في الفيديو فأنت شخص مميز وتستاهل يتقالك شكرا. شكرا جدا على حسن استماعك، وعلى وعد إننا نتقابل في رحلة جديدة عبر دروب التاريخ اللي ما اتمشتش وصفحات التاريخ اللي ما اتكتبتش، أو يمكن في تحليل أعمق لواقعنا اللي عايشينه. سلام. موطني الجلال والجمال والسناء والبهاء في رباك